الله الرحمن الرحيم. هذه العمارة 3 دور، شارعين، عرض 22 متر تقريبا، تمام. شوفوا رخام، حجر رخام درجه اولى وقريبه 30. ذلحين شارعين. شارعين، شوف الفتحات. هذا شارع ذي. شارعين. شوف هذه فتحات، شوف الفتحات في الشارع هذا ثلاث. هذا ثلاث فتحات، ثلاث. هذا شارع. جولة جولة، العمارة على جولة، هذا دور من تحت، هنا دورين، هنا ثلاث فتحات وهنا أربع، وهذه أربع فتحات. الشارع هذا، لا عفوا، هذا الشارع 10 متر، هذا الشارع 10 متر. دورين. عمارة قوة، اقسم بالله. تمام، مؤسسة ست دور. والله ان عمارة عيد حلوة. أربع قصب ونص حر. أما أنا ذي أقول له معي بيس إني أشتري أنا. شرقي غربي، المدخل يكون من هنا، هذا المدخل. هذا مدخل، هذا باب. حاجة، المدخل من هنا. قربنا جنب، اشرح له. خلاص خلاص، ها. قوة والله إنه قوة. اشرح له، هذا مدخل، هذا باب البيت. هذا تبع العمارة. هذا تبع العمارة، هذا حوش. جنب الفتحات، هنا أربع فتحات وهنا ثلاث. عمارة قوة أمانة. ليش شوفوا صورة كذا، العمق هنا. هو ضروري. هذا عمق وهذا الحوش، يعني محوشة، المحوشة مسورة من هنا ومن الخلف، ومعك الفتحات ومن الأمام. الشارع هذا، من الشارع هذا ما شاء الله حتى بالأمام، الأمام محوش. ومطله، فيها إطلالة من تحت كون المكان رافع. ولو ما له شيء زاد يشتري له. ممتاز جداً. يشتري له ذاك لو عاد ما له شيء. ايوه، اذا عاد إذا أنت حق ولا لحق. اذا عاد شيء يكبر حوش، يعمل حوش هنا. أيوه. اذا شيء هنا يعني يزيد. هذه لو اشتي به، هذه كذي تحت يعني. هذه أرض للبيع طبعا. لو اشتي تنفس. صور لهنا، وهذه للبيع الارض. وهذه للبيع. هذه ايضا للبيع الارض، صور لهنا. وهذه الارض للبيع. أيوه. الذي يشتري هنا على طول، مو جديده القصب. للبيع الارض هذه. وباقي هنا عمارة ثلاث قصب حر. تمام. في بدروم تحت شقه وعمدان وسطح، وعندنا الدور الثاني. هاي ثلاثة دور تعتبر، هذه تعتبر ثلاثة دور، أنا داري. هذه ثلاث قصب. هذه تعتبر الحين ثلاثة دور. هذه ثلاث قصب. هذه ثلاث قصب. ثلاث قصب، ثلاث فتحات، مؤسسة ست دور. وعندنا بدروم تحت شقه. وهذا عندنا الدور الثاني. وهذه الشقة، تعال خلي يشوفون. هذا بدروم. هذا بدروم. معنا القانون هنا الدور الثاني. وهذا الدرج لا صح. هذا يعتبر ما اسمه بدروم، حوش. بس لا، شقة هنا، في شقة. هذه هذه شقة. هذه شقة. هذه شقة. جالس أصور. هذا شقة. هذه الشقة، وهذا المدخل حقه. ايوه، مدخل معي من هنا، وهذا مدخل للدور الثاني والثالث. وهذا حوشه، شوف هذا حوشه بفراسه. هذا حوشه وهذا كامل. الدرج، أيوة. كامل، أيوة، صور. وسعره حلو، حلو جدا. هذه سعر عرضه للأمانة، لأنه صاحبه محتاج. هذه. أيوه. كم قال؟ 65. أيوه. وهذا تحت. أيوه. هذا داخل سطح حردي، السطح حردي. احنا نصور لكم من جميع الأماكن. هذا قدر الحد، هذا الحد بينك وجارك، هذا قدر لا ظهره العمود تبع العمارة. هذا يعتبر من هنا ما معوش ولا سنتي، ما يفتح الشبابيك. ثلاث فتحات، شارع 10. أصور لكم هنا من الجنب. شوف الحال هذا ما عاد تسمعه ولا شيء. رضا العقارات 774585751. تابعونا على فيسبوك، انستغرام، يوتيوب، تيك توك. سهيل النظاري، العقارات اليمن. تحياتي.